السلام عليكم، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. كما راكم تشوفوا عاودت وليت لكم مع غوسات جديده، كما يقولوا نهار جديد غوسات جديده. جبت لكم من غوسات على بالي حتعجبكم سمحوا لي بالبزاف، وهي لا غوسات تاع لا بيتزا ترك. نجيب المقادير ونعاود نولي لكم. قلت لكم نجيب لكم المقادير ونعاود نولي لكم. جبت لكم المقادير وعاودت وليت. في المقادير ديالنا ولا لي زانغريديون نسحق 500 غرام ديال الفرينه اللي هو رطل، ياغورت ناتور اللي ما عندوش لو ياغورت ناتور يقدر يدير 3 مغارف ديال لو لي اون بودر ولا الحليب غبره، حبه بيض، مغرف كبير ديال السكر، 40 غرام ديال الزيت العاديه، الماء دافي باش نلمو به، مغرف كبيره خميره الخبز، ومغرف صغير تاع قهوه ديال الملح. كيما راكم تشوفوا ان غران سالاديي ولا اللي عندكم تخدموا به. نجيب كل مقادير السائله ديالي ونحطهم لداخل. نبدا بالياغورت ناتور، حبه بيض، الزيت، السكر والخميره الكيميائيه. نخلطهم كلهم. دوك نجيب الفرينه ونحطها هكذا. في هذه الحاله اللي عنده ان بيتران يترافاي افيك ان بيتران، سينو تقدروا تخدموا بيديكم وتعجنوها بيديكم غير هكذا. كما راكم تشوفوا زدت هذاك الملح وكاع هذيك الفرينه، ونزيد الماء غير بشويه حتى بين ترجع ليه امبات. هكذا كيما راكم تشوفوا لا بات الي ان بو كولونت. دونك انا نجيب ونعجنها شويه. هكذا اعجنوها غير هكذا بالعقل او ميم طون. نرجعوها ندوها. كما تشوفوا لاباس ديالنا شربت لي كاع هذاك الماء، رجعت لي بزاف شابه. غير نجيب لو سالادي ديالي ونزيد له شويه زيت ندهنو هكا باش ما سهل لي نحيها ابخي. ونجيب كما راكم تشوفوا في لاباط ديالي نحطها نخلوها تريح وتخمر لي. دونك elle va doubler le volume ونغطي عليها ونروح ندير الحشو ديالي. من بعد ما خليت لاباط ديالي ترتاح لي و elle va doubler le volume باردون، دوكا جبت باش نخدم لا غارنيتور ديالنا. في لا غارنيتور واش نسحق لي زانغريديون نسحقهم في لا غارنيتور ولا
في الحشو ديال لي بيتزا ديالي. نسحق لا فيوند هاشي حوالي 300 غرام فيوند هاشي. عندي جبن الموزاريلا، عندي شوريزو، عندي الزيتون، هنا درت النوعين الخضر والكحل. هنا عندي جبن الفرomage دو شيفر، كمون وفلفل كحل، ملح، لا كريم فريش ولا الكريمه طازجه، لو فرomage فوندو والفلفل، حبه بيض. وهنا عندي شامبينيون 200 غرام ديال شامبينيون. Je les ai fait revenir شويه ديال بصل avec un peu de poivre. Je les ai fait revenir dans un petit peu d'oignon et du sel et du poivre. هكذا باش نمدلو بلوس دو غو. دوك نجيب نخدم انا في هالحاله ديالي ما نخدمش لا صوص طوماط، حنخدم بلا صوص بلانش واللي هي كريم فريش والفرomage فوندو. جبت سلادي صغير، لا كريم فريش ديالي اللي عندي 200 غرام، هكذا. نزيد هذاك الفرomage فوندو. هنا عندي مكعبات ديال لا فاش كيري، كيما تقدروا تخدموا باي فرomage فوندو واحد اخر ولا الفرomage طارتيني. وقد ما ديروا جبن قد ما حتكون البنه تكون روعه. بلوس vous mettez du fromage plus le goût va être meilleur. هكذا on mélange tous les ingrédients. C'est pas la peine qu'on rajoute le sel, le fromage et assez de sel. من بعد ما شفتها كاع تخلطت لي هذاك لو فرomage افيك لا كريم فريش، نحطها على تجي ونجيب لا فيوند هاشي ديالي. وانا هنا عندي لا فيوند هاشي ما حاش نطيبها، حنخليها خضراء وطيب لي داخل لو فور. لا فيوند هاشي ديالي اون دو ميتر هنايا لو بوفر نوار مع الكمون avec du cumin. نزيد عليها نص مغرف ديال الملح هكذا ونخلطها. ونخلط كاع المكونات ديالي. كما قلت لكم لا فيوند هاشي ما حاش نطيبها، حطيت لي داخل لو فور مع لي بيتزا ديالي هكذا. كيما راكم تشوفوا لا فيوند هاشي ديجا خدمتها ولا صوص بلانش ديالي خدمتها تاني. دوكا ما عليا غير نجيب لاباط ونبدا نخدم في لي بيتزا ديالي. نجيب لاباط ديالي نحل عليها كيما راكم تشوفوا على دوبلي لو فوليوم. خمرت لي بيان. دوك نحيها je vais la dégazer un petit peu هكذا ونجيب نخدمها هكذا. نقطعها هنايا 4 بار على 4 خبزات هكذا. كما راكم تشوفوا لاباط بزاف شابه، فيها ميم لي بول ديالها هكذا. هنا درت 4، مي تقدروا تخدموا اكثر من 4 الا حبيتوا ديروهم صغار. نفتح العجينه ديالي هكذا بشويه فارينه. هنا نحلوها ماشي كيما لي بيتزا، نو هنا نحلوها اون لونغور غير هكذا. دوك انا ماليه غير نجيب ان بلاطو
ونجيب ونحطها في البلاطو ديالي. نزيد نحل لا دوزيام كيف avec un peu de farine. Et on va étaler en longueur. غير هكذا بالطول. هكذا هكذا. من بعد ما حليتهم اون لونغور حطيتهم في البلاطو ديالي. دوك نجيب لاصوص اللي خدمتها بلونش et je vais l'étaler. شنو نخلو à peu près 2 doigts ولا 2 cm sur les côtés. هكذا قلت لكم ما نديرش لاصوص طوماط، خدمت بهاد لاصوص بلونش واللي هي بنينه بالبزاف. هكا ونزيد ثاني اخرى نفس الشيء، نخلو على الجوانب حوالي 2 سم. toujours sur les côtés on laisse 2 cm. Voilà. دوك نجيب الموزاريلا ديالي، اللي ما عندوش جبن الموزاريلا يقدر يكتفي غير بهاد لاصوص بلونش. كيف نجيب لي شامبينيون ديالي. Comme je les ai déjà fait revenir dans un petit peu d'huile avec un oignon, un peu de sel et un peu de poivre. نجيب لي بوافرون نحطهم هكذا كيما تقدروا تقطعوهم تاني صغار. انا هنا خدمت بالبوافرون جون et le poivron rouge. تقدروا تخدموا بالاخضر الا كان عندكم غير الاخضر. هكذا نجيب لا فياند هاشي ثاني ونحطها هكذا. تقدروا تخدموا هنايا بالبولي كيما تقدروا تخدموا بلوطون، كيما تقدروا ما تخدموش كاع باللحم كيما حتشوفوا في لي دو زوطخ الاخرين وين ما نحطش اللحم تاني فيها. مي افيك لو بولي تاني تجي بزاف بنينه هكذا. دوك نزيد عليها الزيتون
انا هنا خدمت بالخضر، كيما تقدروا تخدموا بالكحل. الزيتون يزيد يمدلها جو واحد اخر ثاني هكذا. دوك انا معليا مور ما فرسيتها، معليا غير نجيب هاد لي كوتي هكذا، نجيب كيما راكم تشوفوا فهدايا سوغ الجوانب ونابي بلو فور، نعبزو عليها مليح سوغ لي كوتي هكذا، ونزيد لوطر كوتي تاني هكذا، حتجي سو فورم دان باتو هكذا. نفس الشيء للثانيه هكذا، لي كوتي on appuie plus fort pour que ça va coller. نفس الشيء الجانب الاخر. انا هنا ديجا سخنت لو فور ديالي على اقصى درجه او ميم طون، وانا راني نخدم هكذا. من بعد ما كملتهم نجيب الفرomاج غابي ولا الجبن المبشور ونزيد لهم هكذا من الفوق. كيما راكم تشوفوا لي بيتزا ديالي معمرين، مي هذا الفرomاج حيولي يذوب، دونك سي ميو نعمروهم من قبل هكذا. دوك نجيب نخدم لا دورور واللي هي ان جون دوف مع شويه حليب هكا، ندربها ونجيب نخدم البيتزا ديالي باش يكون عندها وجه شباب ودوغي كي طيب هكذا. هكذا ونجيب شويه جلجلان ولا سانوج هكذا. اللي ما عندوش السانوج خدم بالجلجلان ولا حبه البركه هكذا، سي جوست بور دوني ان غو شباب ومظهر ثاني شباب. كيما راكم تشوفوا من بعد ما كملتهم لي بيتزا ديالي، كما قلت لكم انا كنت ديجا جي بريشوفي لو فور ديالي على 250 دوغري، هذا هو لو ماكسيموم ديالي. اللي عنده بلوس يقدر يدير او ماكسيموم ديال لو فور ديالو، ونخلوهم يطيبوا لنا حوالي 15 حتى ل 20 دقيقه، سا ديبون شحال عندكم لو ماكسيموم ديال لو فور ديالكم. نكمل معكم زوج الاخرين ونعاودوا نشوفوا كيفاش نخدموهم. من بعد ما حطيت زوج الاخرين يطيبوا، نجي رامني لي دو كي مريست باغي، نجي رامن لا صوص كي جي ديجا بريباري جوست هنا في الوسط هكذا. هكذا وكنجيب من الفرomاج موزاريلا ديالي
نجيب لو شوريزو اللي ما عندوش يقدر يستغنى عليه، يقدر يخدمها غير بالفرماج. عندي الفرماج دو شيفر، اللي ما يحبش لو فرماج دو شيفر يقدر يخدم بالكامونبير هكذا. نجيب نغلقها كيما راكم تشوفوا، ونعاود نخدمها كيما الاولى. on doit appuyer sur les côtés. هذه غلقتها مليح، هذه ما غلقتهاش بيان باسكو نجيب حبه بيض ونقدر نحطها هنايا في الوسط كيما راكم تشوفوا هكذا. من بعد ما كملتها دوك نجيب ندير لو فرماج رابي ديالي غير هكذا من الفوق. جو بريفير نزيدلو ابري كي يطيب. ونفس الشيء كيما قلت لكم le four il sera déjà préchauffé au maximum و la cuisson حوالي 15 دقيقة. كيما راكم تشوفوا لي بيتزا ديالنا راهم واجدين، خرجوا ما شاء الله بزاف بنان ويشهوا، والريحه ما عندي ما نقول لكم. ما عليكم غير تسيوهم وتقولوا لي كيفاش خرجوا لكم، ما تندموش عليهم. على بروشين ان شاء الله avec une nouvelle recette. بقاو على خير.